شو الرئيس طبونه؟ شو الرئيس طبونه؟ يلا شو هذا؟ واش حفل توزيع ديال المدرسة شهادة الباك ولا لقاء غادي يتلاقى مع رئيس بوتين؟ شو ليا الكتاف كي جاي، وشو ليا الفورمة ديال بودريقه فاش داير الشفط، شو ليا العالم كي داير. شوف zéro charisme، zéro charisme. شوف شو المشي جاي كيتفتف، خايفهم يضربوه ولا ما عرفتش خايف. شوف هو راه خاص العسكري اللي يدير ليها، هو راه طب ليها. شو القلاوي باش تعرف الكاريزما ما كايناش. تعقلوا سيدنا نهار مشى عند الرئيس ديال فرنسا في واحد الزيارة، سيدنا ما بقى بارك في الطوموبيل حتى جا الرئيس، تحل الباب وخرج سيدنا واستقبلوا احسن استقبال. تعقلوا نهار بوتين جا سلم على سيدنا. شو هذا؟ شو ورقوا معايا هاد اللقطة الدراري، ورقوا. شو ما استوعبش، عمرها ما طرات لي اول مرة، حيت كان حاقر على الرئيس ديال بوليزاريو، حيت هذاك الرئيس ديال بوليزاريو اصلا ما كيديرش ديودورو، فهمتي، ما عندوش كاريزما. شو مني مشى للبيت القصر ديال روسيا، شو هو اللي دار العسكري مسكين ما يعرفش، كبر فات فيه الفوت، فهمتي، ما بقاش يقبح، كبر كبر صافي، ما بقاش يدريسه، ما بقاش يدريسه على هادشي ديال رئاسة وكاريزما. يا سالي.